بنات، مرحبا بكم في وصفة جديدة وفي نهار جديد. اليوم وصفة خاصة وبطريقة خاصة لأنها من يدين الأخت ديالي، كلاص منزلي بطريقة سهلة ورائعة. كنتمنى تجربوها وما تنسوش تشجعوني بلايك. عليكم. اليوم وصفه جديده سهله مهله داكشي اللي عندك في الدار. بغينا نصيبو كلاص كاين الصهد. كلاص اللي عندي اليوم ديال الشكلاط، خذوا اي ماركه بغيتو اللي عندكم اللي متوفر. 4 يطرو ديال الحليب، شويه د الفتات ديال الحلوه اللي عندكم صابلي. انا بقى عندي شويه د الفتات ديال الفقاس فرتته هنا، شويه الشكلاط، واحد دانون، النكهه اللي بغيتو. انا درت هنا بيرلي، ومعلقه ديال القهوه نيسكافي، حيت كيعجبني هذا ديال الشكلاط، كيجي زوين بالمذاق ديال نيسكافي. يمكن لكم تزيدوا فواكه جافه، زبيب، اللوز، الكركاع اللي كان عندكم في بلاصه هاد الصابلي، ولا ديروا بيمو، اي نوع ديال بيمو بغيتو. هادشي كامل ما غنحتاجوش لا ضراب كهربائي لا حتى شي حاجه، فقط مونينكس غنجمعوا فيها كلشي. اول حاجه غادي نديرو هي الحليب ديالنا. بسم الله، خوه هو الاول، ما نخوش النواشف حيت غيبقاو لاصقين لتحت. غادي نديرو الغبره ديالنا ديال الكلاص. ديروا اي نكهه كتعجبكم، الشكلاط، فاني، فريز. يمكن لكم تزيدوا حتى الفواكه، مثلا الا درتو ديال الفريز زيدوا طريفه ديال الفريز، الفاني كذلك. تقدروا ديروا طرفه ديال البنان، التفاح اللي عندكم في الدار قضيو به. انسان يعني ما يبخلش على راسو، شي حاجه تشهاها وكتعجبو ما يقولش حكا راه ما عنديش ولا ما كاينش، اللي عنده يقضي به. غادي نديرو الشكلاط وفوق كلشي. غادي نزيدو الطريفات ديال البسكويت اللي كان عندنا، ديروا اي بسكويت عندكم، حتى الكيك الا بقى لكم الكيك تقدروا ديروه. غنديرو دانون ديالنا، ها هو. هاد الدانون كيزيد يعطي مذاق. وغادي نزيدو المعلقه ديال نيسكافي. اللي ما بغاش نيسكافي ما يديرهاش، تقدروا ديروا حتى معلقه ديال القرفه، حتى هي غتجي زوينه في المذاق. المهم كل واحد على حسب الذوق ديالو. دابا غادي ندوروا المونينيك غادي نخليوه يدور. طحناه في المونينيكس ديالنا، راه ما كاملاش 2 دقائق. نتوما تتشوفوا كتبقاو طحنوا باش حتى تشوفوه عقاد. هانتو بهاد الطريقه، شفتوا كيطحن لك صافي. دابا غادي نجيبو واحد المول اللي عندكم. انا عندي هذا ديال السيليكون، يلاه شللته بالماء هكا باش يجي دغيا يدبل عليا. اي مول عندكم ديروه. بواطه ديال البلاستيك غلفوها بشويه ديال هذا ميكا سولوفان، ديروه فيها وسدوا عليه، دخلوه الكونجيلاتور واحد 6 سوايع 8 سوايع بيد ما يجمد مزيان، وخرجوه وقدموه بالطريقه اللي كتعجبكم. انا غادي نديرو دابا هنا وندخلوه الكونجيلاتور، ملي غنبغي نقدمو غادي نوريه لكم. البنات الكلاص ديالنا خرجناه من الكونجيلاتور، راه خليناه شويه. ها هو غنحيدو البلاستيك اللي كنا درنا ليه، خليناه شويه باش ترخى، وراه دغيا تقدروا تحيدوه. انا علاش خليته شويه باش ترخى؟ باش نقدر نجبدو. الطريقه باش ما بغيتو قدموه، تقدروا تجبدوه بهادو ديال لي كلاص ولا بشي معلقه. وجبنا هاد الكاس باش تسبكم. المهم تجربوا ما تبقاوش بلاش. هانتوما انا علاش قلت لكم راه كيعجبني هذا ديال السيليكون، دغيا كيتحل. راه خليته واحد شويه محطوط عاد، قلت غادي نقلبو. هانتوما راه باقي الثلج ما كتشوفوا، ها هو هي. تقدروا تحطوه هكايا تزينوه بالشكلاط بالفيرميسيل،
احنا قلبناه في الطبسيل. نتوما زينوا باش ما عجبكم صوص الشوكولا، ديروا فوقو دي بسكوي، قطعوا فوقو الديسير الا عندكم الديسير. انا ما عنديش ديسير، ما كايناش صوص الشوكولا. عندي هنا شويه ديال الفيرميسيل، نقدر نزينو بحال هكا بالفيرميسيل، ندير فوقو لاصوص هكايا. نقدر نقطعو طريفات بهذه الطريقه بالسكين، ها نتوما كما كتشوفوا، ونسربيه في طبيصيل. ونقدر الا عندكم هاد المعلقات اولا معلقه كما كانت، نقدروا نديروا ليه هاد الطريقه ديال نهزوه في هذاك ديالو نيت. ها هو غير شويه قاصح شي شويه، ونسربيوه في الكاس ديالنا. اللي ما عندوش هادي يقدر يستعمل معلقه، يستعمل جبانه ولا ما عرفتش اش كيقولوا ليها، يقطع. ماشي ضروري ان قطعوا طريفات بهذه الطريقه. سمحوا لي راه قاصح شويه. ويسربيه في كويسات، يسربيه في زليفات. هاد الصهد دابا الكلاص كيجي زوين. ها نتوما راه كتشوفوا الطريفات ديال الفقاس اللي كنا درنا. تقدروا كما قلت لكم بسكوي ولا شويه ديال اللوز، زينو هكا. يعني ساهل بسيط. انا درت داكشي اللي عندي في الدار، انت ما تعكزيش، ديري داكشي اللي عندك وتمتعي بكلاص زوين ولذيذ. بصحه وراحه.